السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم شباب؟ أنا إياس طاهر، راح أكون معكم بسلسلة تصميم استبيانات XLS Form. راح ناخذ اليوم الدرس السابع والدرس الثامن من سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية. راح ناخذ بالدرس السابع المزايا الإضافية Relevant و Calculation. احنا أخذناهم بالدروس الماضية، لكن راح نعمل مراجعة سريعة على هالميزتين. Relevant أو الأسئلة ذو صلة، ميزة رائعة من XLS Form هي القدرة على تخطي سؤال أو طرح سؤال إضافي يظهر استنادا على الإجابة على السؤال السابق، وذلك عن طريق إضافة عمود جديد يسمى Relevant. إن أبسط طريقة لاستخدام Relevant أو ما يسمى Skip Logic هي إخفاء سؤال ما لم يتم إعطاء إجابة معينة مسبقا. فرضا سيكشف هذا التعبير عن السؤال إذا كان الجواب على السؤال السابق صحيحا. إن حطيت شرط وهالسؤال يظهر لي إذا كان الإجابة على السؤال true. في عنا هالمثال بيقول لن يظهر هذا المثال الأسئلة إذا كانت الإجابة على السؤال السابق أصغر أو يساوي 100. مثلا عم بسأل عن سعر مادة معينة، إذا حط لي السعر أكثر من 100 فبقول له شو السبب، فالسؤال ما راح يظهر إلا إذا كان السعر أو الرقم أكبر من 100. سوف يظهر السؤال فقط عند اختيار الخيار A في السؤال السابق. معادلة selected أخذناها، هالمعادلة هي اللي ربط السؤالين ببعضهم. يتم اختيار A من السؤال اللي اسمه، بحط اسم السؤال هون، فهالسؤال ما راح يظهر إلا إذا كان الخيار هو A. هذا المثال يحسب عدد الخيارات اللي تم تحديدها في السؤال select multiple. سيعرض هذا المثال السؤال فقط إذا كان السؤال السابق أكثر من خيارين تم تحديدهما. عن طريق relevant فينا نستخدم معادلة count selected. السؤال يكون مرتبط بالسؤال اللي قبله، إذا كان عدد الخيارات أكبر من 2 فراح يطلع لك هالسؤال، أما إذا كان أقل من 2 فما راح يظهر هالسؤال. هاي شبيهة بمعادلة selected، لكن الكاونت اللي تستخدم للselect multiple. عندي select multiple 4-5 خيارات فرضا، يظهر السؤال اللي بعده إذا كان خيارات المختار أكثر من 2. العملية الحسابية calculation، يتم تنفيذ العملية الحسابية عند وضع calculate في نوع السؤال. يمكن تطبيقها على عدد صحيح أو عشري أو نص. يكون نوع السؤال مخفيا ولا يتم عرضه في النموذج، هذا يعني أنه يمكن أيضا استخدامه للاحتفاظ بقيم التي لا يلزم عرضها في النموذج. مثلا في عندنا السؤال بيسأل عن عدد الأطفال الذكور وعدد الأطفال الإناث. هون في عندي عملية حسابية، نضيف عمود اسمه calculation، نضيف نوع السؤال اسمه calculate، ونعطي اسم. العملية الحسابية هي جمع أعداد الذكور مع الإناث. قلنا الجواب هون راح يتم إدخاله بشكل يدوي، مثلا زي هون كان عنا 3، هون عنا 5. فالنيم هالسؤال صار قيمته 3 ونيم هالسؤال صار قيمته 5، فراح أجمع النيم لكن على شكل متغير. نيم السؤال يسأل عن عدد الأطفال اللي صار قيمته قيمة الجواب، ونيم السؤال بيسأل عن عدد الإناث اللي قيمته صار قيمة الجواب. بدي أظهر هالعملية، بنضيف نوت وبنستدعي العملية الحسابية. وصلنا نهاية الدرس السابع. هالدرس كان مراجعة بسيطة للريليفنت والكالكوليشن. رح ناخد الدرس الثامن والأخير من سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية XLS. رح ناخد بهالدرس التلميحات أي hints or required. في بعض الأحيان نرغب في إضافة تلميح صغير إلى السؤال في النموذج لإرشاد جمع البيانات إلى كيفية الإجابة عن السؤال، ولكننا لا نريد أن يكون التلميح جزءا من السؤال نفسه. من السهل إضافة تلميحات إلى استبيانات XLS4. ببساطة نقوم بإضافة عمود جديد ونسميه hint وإضافة التلميح الذي نريده.
مثلا عندنا هالمثال، ضفنا السؤال بالليبل وحددنا النوع وحددنا النيم. أنا بعطيه ملاحظة صغيرة، مثلا أضيف عمود اسمه هنت واكتب هون ملاحظة بدي إياها. السؤال بيسأله ما هي خدمات والبنى التحتية التي أثرت بشكل كبير في هذه القرية أو المدينة. أنا قايله بالهنت إنه رقم 1 يساوي يعني المرتبة الأولى، رقم 2 المرتبة الثانية، رقم 3 المرتبة الثالثة. خلينا نشوف هالمثال. هذا هو السؤال وهذا هو الهنت. الهنت بيظهر بخط رمادي فاتح بخط مائل تحت السؤال required، وهو وضع علامة على أسئلة معينة كمطلوب في النموذج الخاص بنا، ويعني وضع عليها علامة أنها مطلوبة، أن المستخدم لن يتمكن من الانتقال إلى السؤال التالي أو إرسال النموذج دون إدخال إجابة على هذا السؤال. لجعل الأسئلة مطلوبة نضيف عمود جديد ونسميه required، وفي هذا العمود نضع علامة عند السؤال yes أو no أو true أو false. مثلا أنا بدي هالسؤال يكون إجباري، جمع البيانات ما يقدر يعدي هالسؤال إلا يجاوب عليه. أنا required قال له true أو yes. أما هالسؤال اللي بعده أنا كاتب false، إنه مو مشكلة، ما عندي مشكلة إذا الشخص ما جاوب على هالسؤال، يا بنستخدم true false أو yes no. true أو yes أنت عم تحدد هالسؤال يكون إجباري، الشخص ما بيقدر يتابع الاستبيان يروح على السؤال اللي بعده إلا يجاوب على السؤال. خلينا نشوف مثال. هذا السؤال: هل يمكن أن تزودني بأكثر المناطق الأصلية التي جاء منها النازحون؟ عم تشوفوا إشارة النجمة، هاي إشارة النجمة معناته required، يعني معناته هاي مطلوبة. فرضا أنا ما جاوبت على هالسؤال، راح أعمل submit، أقول لي في عندك مشكلة، هالسؤال إجباري تجاوب عليه. إذا اخترت نعم، إذا اخترت لا. أنا إذا اخترت نعم هالسؤال ما في نجمة، فبقدر أبعت الاستبيان بدون ما أعبي هالسؤال، ما عندي إشارة نجمة هون. هذا required true، هذا false، هذا true. منين نعرف؟ من إشارة النجمة اللي جنب السؤال. وهيك وصلنا لنهاية الدرس الثامن. أخذنا بهالدرس التلميحات و required. وصلنا لنهاية المستوى المبتدئ من سلسلة تصميم الاستبيانات الإلكترونية. بتمنى تكونوا استفدتوا من هالسلسلة، وإن شاء الله قريبا راح نكمل المستوى المتوسط.